نسوي مجموعة نسوي لك. ايش فيك يا بلانه؟ تفرض ما علي في شيء. رأي. اريد اتزوج شيخنا، اريد اتزوج، اريد اتزوج، بخلا يا اريد اتزوج شيخنا، اريد اتزوج، ما اريد الا اتزوج، اريد اتزوج، اريد اتزوج شيخنا، اريد انا اتزوج. اريد اتزوج بالله، يعني انا اريد يا اريد شيخنا. اتزوج، ما اقدر، ما اتحمل بعد، خلاص صرت عجوز، اريد اتزوج، اريد اتزوج، اريد اتزوج. يا من المنايا. والله ما اتحمل شيخنا، امانه لازم اتزوج بعد، خلاص ما اقدر، ما اقدر، ما أقدر، تتزوج والله ما من أقدر. يمنعك؟ الله يجوزك جهنم. حبي انت زوجني، ترى شنو انت شيخ لو شنو شيخ؟ جوزك عندك اللي عندك يجوزونك، هذا المسؤولين عندك بلا. لا انت شنو، انت مو كم سنة تصدق لا تعاشر، كم مرة اني لاعب أنا وياك؟ ما صار لك عندي سنتين عقود انا يا وياك. أخي، ما عندي عقود يا صدق ما اخي. تستعي، يلا قلت لك. ما عندي عقود. شنو عقود ما عندك؟ ما اسوي عقود للزواج. لا شو تسوي بس يا اخي هيك قاعد؟ لا أيوة. كيفي انا. دكتور على اساس لا وتعطي انت مو نصايح. شيخ. وي واحد دكتور لازم لا تسوي عقود، يتزوج. لا تجاوب اسئلة. لا اسوي عقود، لا اسوي اسئلة، لا كل شيء ما تعرف انت، بس دكتور تعطي. ما شنو؟ ما ادري دكتور، صدق ما خلاص، ادري انت دكتور. ما ازوج انا احد، مو ازوج زوج. نفسي بس. إيه. بس مو الزواج، عوف الزواج، انطينا نصايح. اعطيكم النصايح. اي هاي الصلاة البدع ده في مشكلة. وقتها. اي هاي نعرف شيخنا، هسه اكو واحد ما يعرف، يعني فتوى قلبك هالسؤال هاي عرفناه، بس اكو شغلات يعني بين قوسين امور عائلية، يعني بين قوسين اني واختنا خجولة. طيب. اسالها يلا خجولة، ممكن تحكي لنا للشيخ شو تقولي له؟ يلا يعني شيخنا هسه انا اريد، يعني انا احب بلانا، okay، واريد اتزوجها، بس المشكلة بلانا ما يريدني، يعني دائما يروح على البنات ويعني يعترف هنا هواي، يعني ممكن شوية تحكي يعني شو نسوي بهيك السالفة؟ تفهمنا؟ اول شيء اللي يتكلم معي هذا صوت رجل وليس صوت امرأة. والله بيه. ما مقتنع الشيخ. أنا أعرف. والله عيب شيخنا. والله العظيم. يعني لست اني بالخير كل ولا انوثه يخدعني. كل انوثه، يعني وين الانوثة راحت وين؟ صار ما تعترف. انت يعني اللي خلاص. بالكومنتات يعني فيها حد يكذب، حد يقول رجل، حد يقول بنت، حد يقول والله لا بنت، والله العظيم. يا كومنتات والله مقاطعي بنت. انا وبلانا موجودات، هاي شلون؟ اوقف شيخنا، راح اطلع لك مقاطع بلانا وخجوله، اعطينا مجال. لا تطلع لي مقاطع ارجوك. هسه خلينا نشوف، يعني اني وخجوله هسه والله بنيه بنت. لا هي مستورة مستورة، يعني ما عندها مو لا شعر طالع ولا هاي. بس انا محترمه اني شيخنا، شوي عيب عليك هاي السوالف. شيخنا شوف هاي، شوف هاي هي موجودة. ابعد ابعد الجوال، ابعد الجوال. ليش ابعد أبعد؟ المقطع يا اخي، لا تطلع الصور. اي هاي البنية، هاي البنية مو هنا اعترفت لها، هنا اعترفت لها بين قوسين، يعني شو عزك الخزان. ادري يمزح يا اخواني، انتم لا تشغلونا. مو يمزح، هسه شكو بيدا، هسه شباب يعني ماكو عيب، يعني هسه شلون؟ هسه ما علينا، هسه شلون؟ هاي البنية نفسها، الله يجهد. الله يزوجك ويزوج خجولة ويوفقكم ويجعلكم في السعة بيننا وبينكم. شيخنا شوف اني هنا اعترف، شوف بس شيخنا اسمع اسمع. انا اقول ارجوك رجال لا ترون انطينا المقاطع مجال، هذه. انطينا مجال، يا بلانه. انطينا مجال لعب صوت لا تسمعنا. لا لا لا. شباب ما متابعني ها يوم راح نخطبها ايه. شوف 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 شيخنا. بس الشيخ عايز ما يلوق لي شيء. شيخنا شوف. اذكروا الله يذكركم. شيخنا شوف جبت الحلقة زي خطابتها. خلاص عرفنا عرفنا عرفنا. يلا. انا وش اسوي بهذا إيش أسوي؟ لا شوف خطابتها، جبت الحلقة وهنا لبستها حلقة بس عرفنا. منو صارت؟ موافقة؟ ايه موافقة إيه، حتى إيه، انت لا. ايش فيك يا بلانه كذا تبون تؤذونا؟ ايش فيك ايش فيك حبيبي، يعني واحد يجي يتزوج شلون يعني؟ انا اريد اتزوج، انا اليوم ما طلع اتزوج، الا اتزوج، الا اتزوج، الا اتزوج، الله يجد ما اطلع ما اتزوج. ما يحتاج. قلبه طاق. شيخنا انا هم حتى بشر. قلبتني. شيخنا والله انا شاعر هم بشر العربي مثل هذول الناس. عرضي بمالي لا ادنسه، لا بارك أدنسه الله بعد العرض في المال. فالروحه يعني صرعت ام امنا وتقول هذا والله انت ما عندك فلاش. شوف اقول لك اخر يوم العب وياكم مخنزر شخصية شخصية وما لي ما شنو في المكرات. يا باشا العرب. شنو ها؟ وما عنده ما عنده ايش ما عنده؟ ما عنده يعني قصده فلوس، ما عنده فلوس خطيه، يقولون ما عنده كردي من امه. الا عندك فلوس، عندك كل شيء. ها متاكد؟ انت تطلع واحد من قرايبي، الله يجعل انت. يلا قلت لك شيخنا هسه انت بالك وين؟ والله راح تنباع 4000 زاد مليار، بالقاموس ما موجود. شو ما تعتربني عزك. لا لا، اسمعك والله يا اخي، كيف ما اسمع؟ هذا شو مطيزني انت، كل شيء لابسني اليوم، ما ادري شنو الوضع. انا اليوم ودي افوز عشان احكم عليك احكام قاسية. شوف الجولة الثانية راح، شوف اذا احكام صارخ راح أنا انطيك، لا تقول عيب، ما عيب، ماكو عيب بعد من يمي. ما هي مشكله، اعطني احكام وما عندك مشكله. أصبر، تزوجني. خلينا تنتهي. الحكم الاول تزوجني، الحكم الثاني. اقول لك انا ما عندي عقد، ما ازوج احد. الحكم الثاني يعني اذا جي لهذا للعمره، الحجي منورنا الحجي، okay. الحكم الثالث تسمعني؟ طيب. الو مطي ما هذه أدري. يعني الثاني في الساعات عاد يبي هدف. شنو؟ شنو ما شنو؟ ايش بيك حبيبي؟ تعرف شي انت؟ اشكركم يا مكبسين. يا بلان، انا عندي لك حل. حلو، يلا. انا بستقدمك تاشيره تشتغل عندي. شنو اشتغل عليك جوا خدام؟ يعني شنو قصدك؟ ايوه خدام، وش حضرتك؟ خدام؟ اني خدام؟ اخاف اعطيك اياه من ورا من قدام. ايش بيك؟ شنو اني خدام؟ مو بخدام، مو يا بخدام. اخي ما تزعل روحك، انا اصير خدام يمك؟ شنو يا اخي قصدك؟ اسمع اسمع، احسن لك من ترزز مع خجوله بشغلك عندي في الشركه. شنو ما تستعجل روحك، والله صدق ما تستحي. يا صدق اخي ما وش انت؟ وش أنت؟ وياك بعد. شيخنا عيب عيب، شيخنا شيم حالك. الله يوجهكم، اسمع، لا. شلون؟ انا ما غلطت، انا عندي بسوي شركه مؤسسه تروح. وأجعلك مدير عليها، ايش فيك انت؟ ها اذا هيك هسه قمت تغيرت الموضوع لما هي قلت لي مدير بعدين تغيرت. مؤسسه، شو المشكله؟ انت عندك مدير مؤسسه، انت كل شيء ما تعرف، اثنين بالشارع ما يعرفونك. الله يجعل. ليه؟ انا معروف من قبل ما اشوفك انت. شي يفيد، شي يفيد معروف تلعب تيك توك، وين اكو واحد شيخ يقول تعال كبسوا لي؟ انا بجعلك مؤسسه زراعيه مزرعه. الحكم الاول لوك زايد ما اريد. الحكم الاول أبو علي يعني الأول. رفضت، بس ابشر احكم، لكن يعني رفضت العرض يعني. العرض شو ايش قد تعطي يعني؟ يلا ايش قد راح اجيك حتى عوفي يلا. بعطيك راتب شهري. ايش قد بالشهر؟ خلينا نشوف. 3000 ريال. ايش قد يسوي 3000 ريال؟ يعني كم دولار؟ 1000 دولار. وين اخليه؟ وانا عندي اربع نفرات ويا خمس نفرات. يقول لا. تشتغل، ببني لك غرفه برا المزرعه. خدامه فينا. وخدامه هاي والله صدق ما تستحي انت. ما بخدام يا اخي، مدير مؤسسه. حبي الحكم الاول حكم البالون، الحكم الثاني. والله لاخرد كرد في الشغل، خليك صح. شيخنا يلا الحكم البالون، سوينا الحكم البالون حبي. ايش البالون؟ بلل هذا الخشم. هذا البالون لا سهل، الحكم سهل. هذا. ارحبوا ارحبوا اللي وصلتونا 4. يلا حبي شيخنا، هذا الحكم، هذا الحكم شيخنا، يلا. تسلمون. شيخنا هذا الحكم. متابعين. شفته باله لا شفته تبخلوا، يغلس. سووا متابعه، ايش بلاكم؟ جاي يغلس والله العظيم. انتم جاي يا متابعين يغلس. بلانا لا تكونون بخيلين، سووا متابعه. الحكم الثاني هذا تسويه شيخنا. بسم الله، اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. شيطان. واي راح يصرع الشيء. شيخنا مثل هذا تسوي لازم حكم اعوذ يلا. بالله من الشيطان الرجيم. يمكن يختفي بلانا اذا قلت اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شيخنا اذا شوف والله شكلي شيخنا مو حلو الزاني. لا انا كنت اقول اعوذ بالله من الخبث والخبائث بس. صوت والله شو ما يا اخي الحكم. اسكت انت لا تتكلم. ليش بس نفسي صاير فرع. شيخنا هسه حلوه؟ امانه شيخنا والله تريدني يمكن. شيخنا شوفني. والله شنو؟ للاسف. تغزل فيها. شكل قبيح. ثلاث الكبيحه. لا والله مو قبيحه. ما الذي اصابك يا بلانه؟ انطي مجال. يلا احكمني، اقرا لكم القران يا بلانه. شيخنا والله احبك موت شيخنا. بلانه احكمني، اقرا لكم القران. okay هسه صار معكم ثواني وين من اترك التشبه بالنساء، لعن الله. لا مو هذا فلاتر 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 هسه فلاتر. لا فلتر هذا. فلتر حبيبي فلتر. المتشبهات من النساء. اوه بعد شيخنا هسه حلواني. شيخنا الحكم يلا okay. اعطني حكم، اقرا لكم القران تحصلون يلا اقرا لي سورة الإخلاص. يا سورة العجوز الإخلاص. الجلداء. okay سورة الإخلاص من العجوز يلا. حكم سورة البقرة خليه يقرأ للصبح. الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها. والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. يقولون ليش تتهرب من قل هو الله احد من الاخلاص؟ ما اتهرب، لكن كل يوم اقرا الاخلاص، لازم نشكل، نجدد، نغير. شيخنا بارك الله بيك، اسمعوا رحم الله القرآن، كلام والديك. الله. بارك الله بيك. هو والله. هاي وداعيه. شيخنا ربي يوافقك، ربي يحفظك، ربي يستر عليك، نحبك موت فدوى، نحبك في الله. امين. يعني قصدنا واشكركم. لا انا ابتهمت من عندك ولا انت ابتهمت من عندي، الله وياك. لا ما لا لا، زوجتني فهمت ولا أنت شيء، والله ما زوجتني. لا لا لا. انت ما انت بعربي؟ لا مو عربي، ما تزوجتني. سلجوقي؟ ما احب واحد انا سلجوقي؟ لا لا، ما العب، ما ولا العب، ما بشتو العب. ولا اردو؟ ما العب، ما العب، ما العب، اطلع، ما ما العب، باي قلت باي. لك تلعب يا رجال. ما العب، ما العب، ما العب، اطلع، ما العب. طيب. ما العب، باي، اطلع، ما العب، باي، اطلع. لا. يلا اطلع.